شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم راح، شو اسمه، اليوم راح نلعب لعبة ماينكرافت mod shader mod. هسه اشوفكم هذا افضل shader ماينكرافت، ان شاء الله يعجبكم. طبعا هاي شادرات فقط ماينكرافت ال patch، ما ادري، ماينكرافت patch. طبعا اذا تريدون، شو اسمه، تريدون رابط عند الشارع، اكتبوا لي بالتعليقات وان شاء الله يعني ادز لكم الرابط مال هي نسخة ال patch، ماينكرافت patch، مو النسخة اللي نعرفها العادية، يعني البيدروك مال جوال، طبعا مال تليفونية. يعني اذا تريدون طبعا تنسون اللايك والاشتراك طبعا حتى خليني استمر على القناة وعلى هيك تعليقاتكم الحلوة هاي مثلكم حبايبي. شكرا من كل قلبي، هاي وصلتونا 66، وان شاء الله نوصل 70 مشترك بأسرع وقت ممكن. أنا اليوم راح نلعب لعبة ماينكرافت، قلت مثل ما قلت لكم بالمقطع، اليوم shader يعني mod باللعبة نضيفه نخلي اللعبة واقعية كلش. هسه اشوفكم. طبعا هسه نروح هنا ندوس play، انتظروني بس شوية حبايبي، يعني ياخذ وقت. هذا هياته، هذا ال shader مو بس يخلي اللعبة واقعية، حتى أكثر من عالم الواقع. طبعا هذا تذكرون هذا مال سبرانكي، تذكرون يمكن سويت مقطع قبل تقريبا شهر، تعرفوها ال mod يعني مال سبرانكي، قلت لكم شلون يتنزل، روح على جوجل، هاي حاجة هواي يعني تعرفوه، اذا تتابعون قناة زين تعرفون انا قلت يعني ذاك المرة من يعني سويت ال mod. وهاي هسه ما علينا، اهم شي هسه ال mod هذا اسمه NEWPXLMI اندرويد، طبعا الاندرويد. ما انا بالايفون بصراحة ما افتهم، لانه انا ولا مرة بحياتي يعني ما نجرب الايفون ابد، فكله على الاندرويد، يعني افتهم اكثر شي على الاندرويد. فهسه خلينا ندخل، طبعا تدوسون هنا وهذا بالاعدادات ماله وتغيرون انتو على راحتكم تسووه. المهم هسه خلينا نروح ندخل واشوفكم انه اللعبة تصير واقعية. وايد ناس حكوا على هذا، بس هذا هسه احسن mod بالنسبة لي. طبعا اكو ناس يمكن تفضل مودات يعني او شادرات اكثر من هذا، او صدق هو اكو احلى من هذا، بس هذا فعليا احلى shader يعني تشوفوه بحياتكم صراحة. يعني ما قاعد الشاقة يعني من ناحية التصميم ماله والغيوم والشمس والغروب، فد شي خرافي. هسه تشوفون، هسه بس انتظروني، اصبروا. طبعا اخذ تحميل هنا، هاي نسخة ال patch شباب، مو النسخة العادية نعرفها، يعني ذيك ما يصير شادرات، ما ادري ليش. انا جربت ذاك المرة وما صارت، ما ادري ليش، يمكن اقول له ما يصير هيك كذا وكذا، هيك حكي. المهم ما علينا، هسه خل يحملوا اشوفكم هذا ال mod الاسطوري اللي انصحكم بصراحة تنزلوه. طبعا كتبوه على مجال بلاي، قزموه على مجال بلاي على الجوجل، عفوا، شو اسمه، كتبوه، وش اسمه يطلع لكم اياه وتنزلوه. طبعا اول شي نزلوا ماينكرافت patch، وبعدين يعني شو اسمه تنزلون الهاي اسمها، تنزلون هذا ان شو اسمه النسخة الواقعية يعني مال لعبة ماينكرافت. المهم طبعا العالم جاي يحمل، انه اوقف انتظار، دائما هيك يصير عندي يعلق ما ادري ليش، ورغم ان تليفوني يعني قوي شوي، قوي نوعا ما، بس ما ادري ليش يعني شوية طول. المهم هسه خلينا نجرب. هسه احنا طبعا مجربه، بس دا اشوفكم اذا يعني ما يعرف هذا ال shader هياته. شوفوا شباب، خل اسوي اشوفكم هسه صبر بس ثواني، اسوي time day، اصبروا. شوفوا شباب، بس شوفوا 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 وين الشمس؟ ها هياته، شوفوا منظرها خرافي، والغيوم صح شكلها مربع بس شكلها احلى من قبل صراحة. خليها واقعية، والاشجار من وين الشجرة خليها تتحرك وشكلها رهيب. شوفوه يضيف حركة بسيطة يعني لها، صح شكلها رهيب كلش. هسه اشوفكم اياها طبعا بالليل، شفتوها هسه لحد الان، الوضع رهيب، هذا ال mod رهيب. هسه اشوفكم اياها بالليل. اللي انا اكثر شي عجبني بصراحة بهذا ال mod او هذا ال shader، يعني سوى الوان بالليل يعني بنفسجي وهيك، سوى الوان بالسما ويا القمر. شوفوها هسه طبعا ما شاء الله. هسه سويت له طبعا، هسه نسوي هنا. انت هسه تشوفوا، تلاحظون السما تتغير وتصير بيها الوان هيجي كذا وكذا، يصير شكلها رهيب. انصحكم بصراحة، اللي يحب ماينكرافت ويعني يضيف مودات الها، بصراحة انصحه هذا ال mod، نصيحة مني يعني اللي نصيحة كلش حلوة، اللي يحب ماينكرافت ويدور يعني مودات وهاي. حتى شباب، نسيت اقول لكم هم، باع، شوفوا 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 الوان وهيجي اكو نجوم هيجي تطير، ما ادري بيها توقع من، والله ما ادري هيجي، بس اضافة رهيبة. وال phantom شكله خرافي، والزومبي همين شباب، شوفوا شكله يخوف بصراحة، عيونه صارت حمر يمه. تعرفون شنو عيون الحمر؟ تصير يا ستار. skeleton شكله يخوف بس مو لهالدرجة، الزومبي يخوف اكثر بصراحة. هسه معي هنا، بس شوفوا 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 الغيوم والاسد. تعالوا هسه اشوفكم شي بعد، اشوفكم المي. ها هسه اشوفكم المي، فد شي خرافي. هو قامت تمطر، ما اريد بصراحة، رجعها. المهم معي، اشوفكم المي، شكله رهيب، شوفوه من هاي تأثيرات السماء تطلع على المي هيجي شكلها رهيب تصير. هذا طبعا عذرا على هاي شو اسمه. ان شاء الله ننشر هواي فيديوهات، يعني احاول يعني شباب، طبعا اذا دعم ما حد يمكن اوقف، ما ادري. لا، ان شاء الله ما نوقف، بس ان شاء الله اذا دعم حلو، اي والله استمر ان شاء الله بالمحتوى الرهيب هذا، ويعني الالعاب الباقية يعني التنوع شباب. يعني قناتي يمكن من اكثر القنوات المتنوعة يعني شفتوها على كوكب الارض. لا، اكو قنوات متنوعة اكثر مني، بس ضايل قناتي متنوعة اهم شي. شوفوا شوفوا شكل القمر، يا الله، oh my god، يا اخي شكله خرافي. طبعا شباب، ما اريد بصراحة اطول عليكم، فنحن وصلنا نهاية المقطع. اتمنى انه عجبكم، لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة، نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.